أصبحنا اليوم بنقضي معظم وقتنا في تصفح ومتابعة مواقع التواصل الاجتماعي واليوتيوب اللي أصبح منصة كبيرة جدا لتناول كل ما يخطر على البال. بمعنى الكلمة بنشوف العجب على قنوات اليوتيوب اللي أصبح عددها يفوق الخيال، والأعداد للأسف بتزيد يوم بعد يوم مع اختلاف المحتوى واختلاف أيضا الشخصيات اللي بتقدم هذا المحتوى بدون أي رقابة أو قوانين رادعة لأي شيء بيتم عرضه على هذه المنصة. وللأسف بنترك أطفالنا كمان عرضة لهذا الخطر. وصل بنا الحال يا مروة أن احنا نعترف أن الأمور خرجت عن السيطرة. صحيح، لأنه أصبحنا نشوف ناس كثيرة بتفتح قنوات يوتيوب لمجرد أنهم سمعوا أنه يجيب فلوس، كل ما زاد عدد متابعينك كل ما كسبت فلوس أكثر. لذلك بطلوا يفكروا في نوع المحتوى، أهدافه، أضراره على الناس اللي تتابع. معنى الصح اتجهوا الكثير من أصحاب القنوات إلى استفزاز مشاعر الناس، سواء بأشياء خارجة عن المألوف أو حتى نشر السلبيات والفتن. وللأسف قليل جدا لمن نلاقي يعني قناة هادفة ومحتوى محترم نقدر نتابعه ونستفيد منه. لذلك احنا اليوم معانا مثال حي لهذا النموذج الجميل، فريق يقدم محتوى هادف ورسالة واضحة. بنعرفكم عليهم الآن أكثر وبنبدأ بهذا الفيديو، خلونا نشوف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فريق العمل احنا طلاب بندرس ماجستير هنا في الهند من اليمن، بنحاول ننقل معلومات تنموية اقتصادية اجتماعية لليمنيين وللعرب بشكل عام. تجارب الشعوب بنحاول نعكسها على واقعنا في اليمن وفي المنطقة العربية. كيف نستفيد من تجارب هذه الشعوب اللي غيرت حياتها من خلال طريقة التفكير المختلفة، كيف نحاول نغير طريقة التفكير في المجتمع من أجل أن احنا نغير منظومة الصح والخطأ ونغير طريقة اتخاذ القرار اللي بسببها بنوقع في مشاكل كبيرة جدا، مشاكل مثل الفقر، مشاكل مثل الحروب. هذا هو هدف القناة وهذا هدف فريق العمل من خلال هذه القناة. معكم نوفل الرفاعي وتحياتي أنا وفريق العمل. خلونا نرحب الآن بفريق قناة أقصر الطرق على اليوتيوب عبر السكايب من الهند. أهلا وسهلا بأستاذ نوفل وأستاذ أنس، أهلا وسهلا فيكم. اهلا وسهلا بكم. مرحبا بكم، مرحبا بكم. يشرفنا كثير ان احنا نكون ضيوف في هذا البرنامج المتميز، ويكون المذيعين فيه متميزين زي ما الاستاذه اروى والاستاذه مروه كذلك. الله يخليكم، تسلموا. اولا حابين نتعرف عليكم، عرفنا يعني كل واحد منكم يعرفنا عن نفسه. نوفل الرفاعي، أدرس ماجستير، خلصت قبل أسبوعين، خلصت ماجستير دراسات تنمية في جامعة ميسور في الهند. وزميلي العزيز وشريكي في القناة الأستاذ أنس عقلان بيكمل هو كذلك. طبعا شكرا لكم جميعا على الاستضافة، ونحن أيضا سعداء جدا بتواجدنا معكم. أنا أنس عقلان من مدينة تعز، خريج بكالوريوس، وحاليا سنة ثاني ماجستير إن شاء الله، يعني سنة ونخلص الماجستير. الله يوفقكم إن شاء الله. موفقين، وفرصة سعيدة أنكم معنا اليوم في هذه الحلقة المميزة. كمان أنا ومروة طبعا قبل ما تدخلوا معنا تكلمنا أنه أصبح في قنوات كثيرة للأسف مؤخرا بنشوفها على اليوتيوب بدون هدف وبدون وعي وبدون محتوى هادف، بس عشان يجمعوا أكبر عدد من المتابعين يا مروة. صحيح. بدون أي شيء غير أن احنا أوقات بنستفز، يعني بنستفز من الأشياء اللي بنشوفها. أيوة. ما لهاش أي فايدة. فاحنا فرحنا جدا لما شفنا القناة تبعكم على اليوتيوب، وطبعا قدمنا فيديو قصير كان أستاذ نوفل بيتكلم فيه بيعرف القناة وفريق العمل. ايش رأيك يا مروة نسألهم ليش اختاروا هذا الاسم؟ صح؟ ليش اخترتم اسم أقصر الطرق؟ أكثر يعني السؤال فيها الإجابة. أنتم تكلمتم على الكثير اللي بيقدموا محتويات لغرض بس جمع المشتركين والربح في الاول والاخير. فاحنا كان معنا رساله انه بنحاول ننقل تجارب اخرى بشكل بسيط وبشكل سهل، باقصر الطرق نوصل معلومه الى يعني اسماع المشاهدين.
جميل صحيح. طيب كيف بدأت الفكرة؟ كيف تكون فريقكم؟ كيف التميتوا على بعض؟ يعني كلكم عايشين في نفس المكان؟ اخي انس يجاوب السؤال. لا، هو في الحقيقة احنا لا مش في مكان واحد، في أماكن متفرقة. حتى لدينا طبعا احنا 3، والمخرج أيضا لدينا الأخ موسى عبد الله، هو نوجه له التحية، ما قدرش يجي معنا. أيضا هو طالب ماجستير سنة ثاني، ولكن يدرس في مدينة ثانية، لكن بسبب الأوضاع حق كورونا كان متواجد عندنا. فكانت هناك التفكير حول ما رأيكم في قناة، لأنه كان في وقت وكذا، وما شاء الله الزميل نوفل كان لديه أفكار وكان دائما يطرحها علينا، ويعني فكنا منبهرين بما يقدمه. جميل. يعني فقررنا نقدر نقول انها فكره جماعيه للفريق كله، ولا كانت واحد فقط هو اللي فكر والباقي دعمه عشان يطلع هذا العمل الجميل؟ الفكرة تولدت من مجموعة أفكار. هو عنده شغف في التصوير، ممتاز. شغف كبير جدا، عنده موهبة عظيمة في التصوير. أنا عندي شغف في إيصال بعض الأفكار التنموية وتجارب يعني الأمم والمجتمعات، ومحاولة إدخالها ضمن البيئة اليمنية والاستفادة منها لإسقاطها في البيئة اليمنية. حلو. كذلك المخرج زميلنا الثالث العزيز علينا أيضا معه شغف في كيف يتم إخراج الفيديوهات أو الفكرة والمحتوى يعني. نعم، فاجتمعين كلهن الأفكار الصغيرة هذه اللي تكون الفكرة اللي بتشوفوها الآن من خلال القناة هذه. وإن شاء الله بإذن الله ما زالت يعني في طور النمو، ما يعني بس نتوقع بإذن الله الخير بإذن الله. وهذا الآن المقابلة اللي الآن بتحصل الآن معاكم هي أحد بشائر النمو إن شاء الله. أكيد إن شاء الله لكم كبير. طيب نحن نعرف ان في قنوات كثيره على اليوتيوب دائما نشوف الشباب يمني، لكن يعني قناه اقصر الطرق هي قناه ذات محتوى فيه جدا غني. صح. والمجهود ملحوظ من التنفيذ، من الفكره، من كل شيء. فحابين نعرف معاكم عشان الكل يستفيد كيف تتكون الفكره من الكتابه للتنفيذ. طبعا الفكره انه لما نبدا احنا عشان نقدم محتوى لازم نعد هذا المحتوى. ايضا لازم نشوف الحاجه اللي لسه ما طرحتش، يعني الحاجه اللي لما يتحدث فيها من قبل، وما هي الفكره الناقصه، الشيء الناقص. أيوة. ثم نقوم باعداد هذه الحلقه او هذا يعني في حدود 2 أو 3 أيام، تستمر أو 4 أيام احيانا، لانه صعب جدا انه تعد حلقه بشكل. ثم بعد ذلك يعني ناتي للتصوير، وهذه اكثر مشكله واجهتنا بالفتره هذه، انه كيف تصور حلقه. الامكانيات التي لديك احيانا قد لا تكون كافيه. وبعدها ياتي الى المنتج والجرافيكس كيف انه نلفت الانتباه للحلقه، وكيف تخلي الرساله توصل الى المشاهد بشكل سلس ومرن. كذلك الشباب في بيرفكت جرافيكس كذلك بيبذلوا معنا جهد طيب جدا، لانهم هم اللي بيقوموا بعمليه الجرافيكس. ايضا كنت كذلك اضيف على ما تكلم به اخي العزيز انس. ايوه. انه بالنسبه للفكره هي تتولد من خلال كأن احنا بنقدم منتج للناس. ما هو المنتج الذي يريده الناس، مش بحسب الترند. انتم لو لاحظتم انه احنا بنتحاشى نوعا ما الترند اللي هو بياخذ الكثير من اليوتيوبرات ويطلعهم سريع ويجيب لهم انتشار سريع. صحيح. احنا بنحاول نجاوب على بعض الاسئله اللي ما حد يسالها، لكن هي موجوده في حياتنا. اسئله اجتماعيه، اسئله تنمويه، اسئله تتعلق ببنيه المجتمع، بنفسيه الشخص نفسه، الفرد اليمني. المشاكل اللي بنواجهها دائما بنحاول نحاول ايجاد بعض الاجابات بشكل سلس ولا يفرض الوصاية على الآخرين، لأنه كذلك إذا يعني كان الطريقة غير مناسبة ممكن المشاهد يعتقد بأننا احنا يعني بنحاول نصلح حاله ونتكلم من أعلى إلى أسفل.
فهذه ما غير وارده. هذا اجمل فبنحاول شيء ركزتم فيه بصراحه، انه احنا شفنا طبعا عدد متواضع جدا من الحلقات. صحيح. الطريقه في الحديث، التنفيذ الجرافيكي اللي شفناه، كل شيء كان مكتمل بحيث انك توصل فكره فعلا مثل ما بتشرح الان، فكره سلسه بسيطه بدون توجه معين يا مروه، بدون ما يكون مستهدف مشاهد معين. أيوة. لا، انت بتحط المشكله وبتوجد لها حلول، وبتضيف كمان للمشاهد معلومات يمكن ما يكونش عرفها، بتربط بين مثلا بين العالم وبين اليمن. هذا شيء لاحظناه وكان شيء مميز جدا في القناه. هذا اللي ميز القناه صحيح عن باقي القنوات اللي نشوفها باليوتيوب. صح. طيب. عشان كذا حابين نسال عن اهم الحلقات اللي، او بنسالكم اهم الحلقات اللي اشتغلتوا عليها واكتشفتوا انها كانت احد الملفات المهمه اللي كان المفروض تفتحوها من زمان. طبعا يشرفنا كثير انه المحتوى نال اعجابكم، هذا يعني من دواعي سرورنا ودواعي افتخارنا كذلك. ومن الحلقات المهمه اللي كنا بدانا الطريق فيها لكن عاد احنا ما كملناهاش، هو احنا نستهدف المواضيع الزراعيه، انعاش القطاع الزراعي في اليمن والتركيز على اوجه القصور وكيف نحل هذه المشاكل. وبدانا بحلقه السيول، لو شفتوها، لو يعني احنا بنشوفها بعد ما تكمل كلامك، هنشوف مقطع صغير منها، بس كمل الحديث. ايوه، فكانت هذه اول حلقه ضمن هذه السلسله ان احنا نستهدفها. في الاول والاخير اليمن هي بلد زراعي، ولا يمكن ان احنا نحل المشاكل الاقتصاديه بمعزل عن التنميه الزراعيه وانعاش الجانب الزراعي. في الثوره الصناعيه في اوروبا، اول ما بدات الثوره الصناعيه، بريطانيا اللي تصدرت الثوره الصناعيه واستفادت منها استفاده كبيره جدا للانتعاش الاقتصادي اللي حصل في ذلك الوقت، كانت بلد زراعي متصدر المشهد الزراعي في اوروبا كلها. وبالتالي النهضه الصناعيه، النهضه في الجوانب كلها تبدأ من تقدم ملموس موجود في القطاع الزراعي، وهذا ما نشي ان احنا نركز عليه في فيديوهات يعني قادمه ان شاء الله باذن الله. بدأنا بهذا الفيديو وشغلتنا كطلاب، يعني طلاب معنا التزامات تعليميه. حلو. انشغلنا ما قدرناش نستمر فيها. ان شاء الله بتكملوا، اكيد بتكملوا. وخلينا الان نستعرض واحد من هذه او جزء من هذا الفيديو اللي عملتوه بقناتكم اللي كان بعنوان السيول في اليمن نقمه ام نعمه. خلونا نشوف جزء بسيط ونرجع لكم. تمثل السدود استثمارا استراتيجيا ينقل الدول من مستوى إلى مستويات أعلى في التنمية في القطاعات الزراعية والكهربائية والسياحية. وقد تصل أهمية هذه السدود للتهديد باندلاع حرب. سد النهضة الإثيوبي الاستراتيجي تعول عليه إثيوبيا كثيرا في إنتاج الكهرباء، وقد يصل هذا السد للأول إفريقيا والعاشر عالميا في قائمة السدود الأكثر إنتاجا للكهرباء، حيث يحتوي هذا السد على 16 وحدة كهربائية تولد كل منها 350 ميجاوات و6 توربينات لتولد في مجملها 6450 ميجاوات. تطمح إثيوبيا لبيع الكهرباء للسودان وجيبوتي، وتبلغ سعة هذا السد 16 مليار متر مكعب، كما أن تكلفة بناؤه قد تصل إلى 8 مليار دولار تساهم كثيرا من الدول فيه، منها الصين ب3 مليار دولار. فيضانات حملت معها الخراب ولكن تحمل معها الخير من زاوية أخرى. مع كل فيضان ومع كل سيل تنتقل العناصر المغذية للتربة من الجبال إلى الأودية، مما يعني فرمة جديدة للتربة. قد يكون هذا الفيضان إشارة لليمنيين للعودة لليمن الذي كنا، واليمن السعيد بسعادة زراعته ومياه سدوده. حان الآن العودة للخير ونبذ الخلافات والدمار. حان الآن الاستثمار في السدود واستصلاح المزيد من الأراضي الزراعية وتوليد الكهرباء بهذه المياه في هذه السدود واستغلالها سياحيا. فاض الكثير من مياه سد مارب حاليا
فاض عن سعته التخزينية 400 مليون متر مكعب الذي أسلفنا ذكره سابقا. ولكن ما الذي استفدناه من فيضان هذه الكمية الهائلة من المياه؟ لم نولد به حتى كيلو وات واحد، ولم نستصلح به أي مساحة زراعية إضافية. نحتاج لخطة جريئة من الجامعات والتعليم العالي لإفادة الكثير من الباحثين في علوم الزراعة والسدود والري. هذا كان جزء بسيط جدا من حلقة طويلة كانت موضوعها جدا عميق ومليء بالمعلومات وبالربط بين السدود في حول العالم وسد مأرب اللي له تاريخ عظيم جدا. مثل ما شفتوا كان التركيز هو أنه كيف يوجد حلول عشان ننهض ونرجع بالزراعة. وأجمل شيء عجبني في الموضوع يا مروة أنه حان الآن ان احنا نرجع ونسترجع اليمن السعيد مثل ما ذكر الاستاذ نوفل في صحيح. هذا الفيديو فعلا مشاعر جميله جدا شعرنا فيها واحنا بنسمع هذه الكلمات. والاخ نوفل لفنا حول العالم يعني بالفيديو، ودانا لسدود كثيره وامثله ناجحه استفادوا من السيول اللي تحصل في بلادهم. صح، ويمكن لعل وعسى يا مروه تكون خطه بالفعل تنفذ صحيح. يعني في العاجل القريب. خلونا نرجع لضيوفنا ما زالوا معنا عبر السكايب من الهند. انتم معنا؟ نعم. كان فيديو رائع جدا يعني بنكمل معاكم الحديث الآن. وممكن ايوه يعني في سؤال انتم سالتوا نفسكم فيه باليوتيوب واحنا الان بنسالكم اياه. انت تستهدف المشاهد العربي واليمني، بس الكل لاحظ انك تتكلم بالفصحى شويه، بس تحب تتكلم باليمني والعامي اكثر، فقل لنا ايش السبب؟ السبب هو يعني البحث عن البساطة، لأنه المعلومة كل ما كانت بسيطة كل ما تغلغلت وتسربت لعقول الكثير. اللغة العربية لها هيبة ولها حاجز ممكن قد يكون في بعض الأحيان يكون شوية سلبي، لأنه يحدد أو يقلص عدد الفئة المستهدفة اللي بتستهدف من خلال محتويات اللغة العربية. فأنا بنحاول إنه أتكلم باللهجة العامية من أجل الوصول لقطاعات أكبر من الشباب اللي هم غالبا هم الأكثر نشاطا في مجال اليوتيوب ومجال يعني تداول المحتويات الرقمية في اليوتيوب. أيوه. كانت الفكرة لتبسيط المعلومة وإيصال المعلومة للشباب الأقل سنا. جميل. احنا ممكن كمان ننتقل لأستاذ أنس ونسأله كذا سؤال مفاجئ. ايش الأهداف المستقبلية من خلال قناتكم هذه اللي تقدم محتوى جميل نتمنى يستمر، يعني ما تتغروش ان عدد المشاهدين بيزيد وتبداوا تاخذوا مسار آخر. احنا بنتمنى تكملوا هذه المسيرة الجميلة، فقولوا لنا إلى فين حابين توصلوا؟ لا، هو في الحقيقة أكيد إنه إحنا لدينا رسالة واضحة من خلال القناة نريد إيصالها، فطالما أننا نرى أن هناك إقبال على هذه الرسائل أو أن الرسائل تصل إلى المشاهد بطريقة سلسة، فأكيد إحنا سنحاول قدر الإمكان إن إحنا نظل نوصل رسائل ونستمر في إيصال رسائلنا حتى نتخلص من كل المشاكل والمعاناة التي نعاني منها في مجتمعنا. نحن نتمنى أن نصل، يعني نتمنى أن يلاقى الدعم لكل القضايا وكل، سواء حتى إن كانت عن طريقنا وعن طريق أي قنوات أخرى. بالأخير ما يهمنا جميعا هو أن التغيير الاجتماعي. نعم، التغيير الاجتماعي على مستوى الفرد وعلى مستوى المجتمع. احنا نتمنى ان نصل الى احداث شيء من التغيير الاجتماعي على مستوى الفرد او على مستوى المجتمع كذلك، لانه لا يمكن يعني تغيير البنية الاقتصادية والسياسية لاي مجتمع إذا لم يتم التغيير في البنى الاجتماعية لهذا المجتمع.
صحيح. شكرا لك. طبعا واضح انه في رساله يعني قويه، الرساله واضحه، وهذا هو المهم اللي لفت نظرنا لقناتكم ولاعمالكم، فاحنا نشكركم وسعيدين جدا. احنا اكيد وفخورين بكم جدا جدا وبامثالكم من الشباب اليمني الطموح المحب لبلاده ولمجتمعه، اللي بيقدم رساله هادفه توازي رسالتي انا ومروه او كل الزملاء الاعلاميين اللي بيحابين بلدهم وبيحاولوا يفيدوا هذا المجتمع اللي يحتاج مننا كل الدعم. بنشكركم جدا وبنودعكم الآن وبنتابعكم أكيد، وكل مشاهدينا إن شاء الله بيتجهوا عشان يشتركوا في قناتكم الجميلة. إلى اللقاء. هنروح